يعني أنا بدي أعطي رأي سريع بأغنية الشامي صبرا. صدقا أغنية برافو. هذا شاب في عنده وعي موسيقي. نحن عم نسمع اليوم قدام حدا عم يدرس موسيقى بشكل صح، عم يعمل نقلة بين اللهجة الشامية حصرا مع أنماط موسيقية كتير جميلة وحلوة. أكيد شابو بالا هيك حدا، برافو عليه، عم بيكون قد تحدي، عم يثبت بعد كل نجاح عم يعمله بالنجاح اللي بعده إنه هو قد تماما النجاح، قد ثقة الجمهور تبعه. هذا الشيء اللي بيخليني أحب الفنان أنا، إنه شوف الفنان اللي قدامي عم بيقدم شيء يليق بجمهوره بمتابعينه. في كتير فنانين ما قدروا يوصلوا لهي المعادلة. هلا أنا بتمنى له الاستمرار، طبعا هي رسالة بسيطة، مو مهم النجاح، المهم الاستمرار. في كتير فنانين قدروا ينجحوا بغنية وبغنيتين وبثلاث أغاني وفجأة انطفى ضوهم وما عاد قدروا يكملوا، أو صارت مشاهداتهم تكون تقريبا 300 400 ألف. كل التوفيق للشامي ولغنية صبرة صبرة صبرة.